سلام البنات، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بألف خير ويرفع لنا الله هذا الوباء إن شاء الله يا ربي، وتلقاكم السنة الجديدة دوام الصحة والسلامة يا ربي. وباش نفرحوا الناس اللي عزاز علينا فأنا غنقدم لكم واحد الحلوة غاتو وكريمو بور كتجي لذيذة وبنينة وسهلة وبمقادير بسيطة. فعلى بركة الله نبداو المقادير. بالنسبه لهاد الحلوه اللي غادي ندير لا جينواز غنديرو فيها 2 كيسان ديال الدقيق الممتاز ديال العنبه، 2 خمارات، وحده فاني، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب، كاس لاروب ديال السنيده، و5 البيضات. من بعد ما هرست البيض 5 البيضات كنديروهم كاملين الابيض والصفار ديالهم كيجي سهل. كنضيفو الحليب، كنضيفو الزيت، كنضيفو فاني، وكنضيفو السنيده. من بعد غادي نحركوهم بالطراب الكهربائي. هذا هو الخليط ديالنا. من بعد ما خلطناه بالخلاط الكهربائي طلع مزيان، ولكن السر ديالو باش يطلع بطبقه دير بالخلاط الكهربائي مزيان مزيان مده ديال 8 حتى 10 دقائق باش يطلع لينا بحال هكا. ودابا غادي نضيفو عليه الدقيق غنضيفوه بالمعلقه ونبقاو نخلطوه بالفوي بشويه بشويه من التحت حتى الفوق، ونضيفو الخميره بيان سور خاصنا نضيفوها. دابا غنضيف الدقيق 2 معالق باش ما يتكونوش لينا هذوك الحبيبات ديال الدقيق. كنحركو من التحت للفوق غير بشويه. الخليط كيجي بحال لا كريم. كنضيفو عاوتاني الدقيق، بشويه ما نضيفوش الدقيق كامل في مره واحده، سينو غادي يولوا عندنا هذوك الحبيبات بزاف وما نقدروش نتحكموا فيهم. كنبقاو بحال هكا حتى تنكملوا الدقيق ديالنا، وكنضيفوا الخميره وكنبقاو نخلطوا بالفوي من التحت للفوق غير بشويه. كندهنو مزيان بالزبده. كناخذ بابي كويسون ديال الفران وكندهنو حتى هو بالزبده من بعد ما قطعته على حساب القطر والعرض ديال المول، وكندهنو مزيان بالزبده حيت هو اللي غادي ندير فوق منه الخليط ديالنا. هذه هي لا جينواز من بعد ما درتها في المول. دابا غندخلها للفران. من بعد ما شعلت عليه الفران خاصو يكون شويه سخون. بعد ما حيدت لا جينواز من المول قلبتها، ودابا خاصنا نحيدو هاد البابي كويسون غير بشويه. كنبقاو معاه حتى كنحيدوه غير بشويه. من بعد ما حيدت البابي كويسون قلبتها على وجهها، ودابا غادي نقطعها على 2 باش نبدا ندير ليها لا كريم او بور. من بعد ما قطعت لا جينواز على 2 غادي ندير ليها السيرو اللي فيه السنيده وفيه الماء قد السنيده قد الماء. والسنيده ضفت ليها واحد الساشي تاع فاني، غنديرهم في كاسرونه وغادي نديرهم على العافيه
عافيه مهيله باش ما يتحرقش لينا، ونبداو نحركو ومن بعد غادي نسقيو لا جينواز ديالنا. غناخدو الكاسرونه غنديرو فيها قد الماء قد السنيده والفاني اللي مع السنيده خلطته فوق النار، ما تكونش مجهده بزاف. غنبقاو نحركو حتى نحسو بالسيرو ديالنا غادي وكيوقف. بالنسبه لا كريم او بور اولا الكريمه بالزبده، غناخدو واحد نص رابعه ديال الزبده، غادي نضيفو ليها الحليب المركز المحلى، وغادي نضيفو فاني باش نسموها. غنحاولوا نحركو بالطراب الكهربائي باش يتجانس لينا كلشي. انا غنضيف ليها شويه ديال الشوكولا ولا الكاكاو المر ولا الحلو، هذا دايره انا حلو. انا بيت فيه المذاق ديال الشوكولا. وباش نسم لا كريم ديالي غادي ندير جهد ديال معلقه ديال قهوه سريعه الذوبان باش يعطينا المذاق ديال القهوه. ودابا غنبدا نعمر بلا كريم الحلوه اللي قطعت، نعمر الوسط ديالها وغنسرحو على الجناب كاملين. من بعد ما صايبت ليها لا كريم من الداخل سديت لها، درت لها الطرف الثاني ديالها وسديتها، ودابا غندير لها لا كريم شونتيي والشوكولا وغادي نزوقها. لا كريم شونتيي غير شريتها ما بقاش ليا الوقت باش نصايبها، وغادي نزوقها وغادي تشوفوا معايا النتيجه الاخيره الريزولطا فينال. في كاسرونه درت قطع من الشكلاط ديال الحلوه وضفت لهم شويه ديال الحليب وغنخليهم كيذوبوا باش نديرهم مع لا كريم. دابا غادي نضيف الشكلاط اللي ذوبنا مع الحليب على لا كريم وغنخلطوا كلشي بالطراب الكهربائي وبلا بالطراب العادي اليدوي. هذه هي لا كريم من بعد ما قاديناها وخلطناها مزيان بالشكلاط وبالكاكاو الحلو وبالقهوه سريعه الذوبان. دابا غنبداو نقادو فيها من الفوق ومن الجوانب. اكيد كل وحده غادي تبغي تزوقها حسب الاختيار ديالها. هذه هي الحلوه من بعد ما زوقتها درت فيها الفانيد مزوق وفانيد بالشوكولا، وخديت الشكلاط ديال الحلوه وحكيته فوق منها ودرتو في الجناب. وبالصحه والراحه ونتمنى تعجبكم بزاف
وتجربوها وديروها لوليداتكم. ونتمنى السنة الجديدة تلقاكم إن شاء الله بألف خير وبصحيحة مزيانة وبكل ما هو زوين في هذه الدنيا، وخليتكم على خير وبخير، ونتلاقاو في وصفة جديدة إن شاء الله.